حلقة جديدة وفيديو جديد ومن سلسلة لعبة الانترنت. طبعا شباب الحلقة الثانية. قبل لا نبدأ بالمقطع حطوا لايك، اشتركوا بالقناة، وفعلوا الجرس. يلا شباب يلا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي ليش؟ ايه اوكي، هسه نبى من نطب تشتري مياز نفسها شباب، طبعا ما غيرها. شباب طبعا راح احط لكم رابط قنوات الاثنين بالوصف، قناة اللي يحبون الانمي وقناة اللي يحبون فيديوهات شلون التيك توك. نشتري في هذا هذا وهذا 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 وهذا، اكيد راح نشتري ايه شباب. يلا هسه شباب نسويهن. طبعا احنا نلعب كل مرة بس game واحد. شباب هذه اللعبة الجديدة المجانية شكلها. شباب طبعا الاعلان شباب، اعلان شباب، هدف شباب، وقف شباب، بس اسمعوني. ايه طبعا شباب يلا هسه نفتح الكرتون الاول شباب. اوكي طب وين نحطه؟ هنا كل مرة. يلا شباب عذرون بس على ما اسوي الاصلية. اوه ربي، اسف ما نقدر، هذا ما نقدر الا نسوي مهمات وما اعرف شنو شباب، بس خلونا على هذا احلى. حط الشاشة شباب، ترتيب حلو شباب، اكتبوا رايكم. استمر، هذا اظل استمر. طبعا شباب عذرون ما نزلت لكم صغير كرافت شباب، طبعا راح اسحب عليها هواي شباب، لان شنو اول شي شباب ما مو هالقد بعد ويا الماينكرافت، بس راح نحاول بهذين الايام ننزل ماينكرافت التقليدية، اسف الاصلية، لان ما بيها ذني مثل ناس يعيشون وياك وبيوت وما ادري شنو، ماكو شباب هذني. يلا شباب هنا بس نحط اوكي بعد اثنين هذا، يلا يلا شيله، يلا كفو. وننشر المرة الثانية تقييم القنوات شباب. طبعا شباب ما قاعد انشرها فقررت شو نقيم شباب، نحط هذا اوكي. هسه نروح ايش نشتري هنا؟ شباب اوكي هسه نشتري هذا هنا. حلو حلو يابا. طبعا شباب راح انزل الاصلية شباب، انت سلسلة الانترنت كلكم تحبوها. حلو شباب. لا إيه ليش؟ إيه ليش؟ بس الاعلان، بس الاعلان، بس الاعلان. إيه ليش شباب؟ قول ما يصير الا تدفع شي. صار جاهز شباب، ما يصير. اوكي شباب يلا تفضل، يلا يا الله شباب. وضعية شباب. إدمان شكلها حلو. يوم شباب يلا شباب نفتح. لا يلا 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 هلا شباب على اللعبة شباب، ألعاب حماسية. بعدك زبائن شباب، شوي شوي نكاثر. قدر بعد دقائق شباب، بعد هيك نوصل للستة. اوكي اهو الاعلان. اوكي شباب استلمت يابا. مشكور. يلا باي باي، في مال. لا ما اقدر، ما اقدر. هنا تعال جوا، تعال يا حلو شباب جانا هلا. يلا تعال شباب. طبعا هاي لعبة الانترنت بعد ما انصحها شباب، حماسية. يلا يلا تعال، اهلا وسهلا، تفضل. شلونك، شو اخبارك حبيبي؟ اوه ايش يقول شباب؟ اوقفونا شباب، اهو الاعلانات ما تصير شباب. نقدر. شباب طبعا نحط الميز نشتري خرب. طبعا شباب يلا تفضل، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بابا. اي تفضل تفضل يا حبيبي. يلا شباب، طبعا ذول الزبائن قاعد يجون شباب. شنو شباب يحتاج لنا؟ دني دني بعدين شباب، كمان بس اشتريت دني بس 400. يلا شباب، نظل راح احاول. تعال تعال، تفضل تفضل. هلا، هذا جمل شباب. هلا، وشلونك؟ يلا تونس تونس حبيبي. بعد ذن الاثنين شباب نتكاثر، هذا كون انترسه ترى الشباب. يلا شباب، عرفوا ويانا شباب، وحطوا like. وصلوا هذا المقطع 7 لايكات شباب، الله ماكو غيرهم. okay، يلا العب العب مع شباب، خلي يجي زبون اخير وننهي المقطع. ايش قد يعني؟ بعد بعد، يلا يلا يلا. شباب، شلون عليكم الله شباب؟ استمر او لم استمر؟ يلا تكتبوا لي شباب. طبعا اكثر سلسلة تحبون الانترنت، اكيد اكثر وصلت مشاهداتها بالحلقة الاولى، اعتقد اكثر من صغير كرافت اعتقد. طبعا شباب، yes، زبائن زبائن، نقدر الشباب مرحلة ديتشي وديتشي. هواي شباب، اول مرحلة مميز. يلا كمل كمل. تعال، هلا هلا وسهلا. بس يكمل هذا، شو تريد هذا؟ واقف وقت وقت. يلا ما كملت حبيبي. شباب قاعد يلعب حرب شباب، الا استمر هنا بعد شباب. ما شاء الله يا دولة شباب، تكتبون ايش تتوقع؟ ما حد ما wow، هذه اللعبة الجديدة. شباب اكون شباب واحد لا قاعد تسمع. يلا يا اخي، شنو القضية؟ مبارك بعد عالم. انتظرونا شباب بالحلقة الثالثة، الا نستمر بها شباب. هاي بعد ما امسحها بعد. اول هذا شباب، الا نترسل نخلي الزبائن. الحمد لله ثلاثة، الحمد لله. هلا، شلونك حبيبي؟ يلا يا اخي، خلينا نشوف الساعة، على الساعة. خطأ. لا لا لا، تعال تعال، لا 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 تزعل لا تزعل لا تزعل، آسف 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 يا أخي. يلا إلا خلنا والله ايش قد حتى نقدر نسوي اثنين. عوف الميز. اي اهو انترنت. okay شباب، يلا هسه دورك. okay يلا تفضل، اهلا وسهلا. ذاك راح الزمان شباب. طبعا اشتريت فرصة اكيد. يلا شباب، بس هاي اللعبة. يلا شباب، يا رب عاد شباب، قد راح يكون المقطع شباب؟ ننهي من يوصل 12. طبعا شباب، مرة الثانية وعد الا انزل لكم الحلقة الثالثة، بس توصل على الحلقة الثالثة الا اسويها شباب، بس مو هالمرة، شوية دراسة شباب، اسف لان اسحب شوي يعني من اي مين. ما اقدر اطلع للخارج، ما اعرف شو. ايش قد عندي فلوس؟ 100. الله أكبر. ممتع شباب، راح نقدر طبعا نقدر شباب، ابد ما نغير شباب، ما نستسلم، ما كل الاستسلام شباب. صغير كرافت الا انشرها شباب، ابد ما كل الاستسلام. وراح احط لكم رابط القناتين بالوصف حتى تعرفون انا باكر انشر شي شباب، مو ما تروحون تشتركون قبل نروح للاشتراك. يلا شباب، يلا بعد كم يوم تنزل شباب بها اكل ودن السوالف شباب. العفو شباب، الغلط هاي بالسكة. يلا يلا، المهم ده ماشيين شباب، والله الظلام ماكو شي. يلا حطلنا يابا الفلوس، مشكور. قد خلنا نشوف القد. السوق المفتوح. شباب، ولهنا. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى عجبكم، حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، وفي امان الله شباب. انتظرونا، اذا وصلت 7 لايكات ننشر لكم الحلقة الثالثة بعد ما تقييم القنوات. لا تنسون رابط قنوات الاثنين بالوصف، وحبايبي bye.